ابويا. ها ابويا. انت تدري هذا وقتنا صعب كلش. اي. صح ولا غلط؟ صحيح. وانا اريد لي بنت الحلال، بس انا حاير شلون اخذ لنا بنت الحلال الزينة، شلون اعرف؟ ابويا راح اضرب لك مثال. اي ابويا. ومن المثال اخذ الحكمة. اي. هاي التفاحة البرتقاله قشرها عدل. اي. قشرتها ابويا، قول قشرناها. ابويا اعطيني اياها. ها. ابويا هاي برتقالتين. اي. اعتبرهن هذول الاثنينات البنات. اي. واحدة مقشره واحدة ما مقشره. أي. انت ايش تختار؟ اختار هاي ابويا المقشره. ها؟ اختار المقشره. ليش اختاريت ابويا؟ حلوة اكلها بسرعة. واللي ما مقشره؟ ما صعبة هاي تعرف تفتحها. ابويا مو حلوة تصير ابويا، هاي أبويا. بسرعة سهلة. نعرف والدين الحكمة. ليش؟ ابويا روح شوف لك اي مرة تزوجها. والله ارجع اعطيك حكمه. ابويا غير هاي اسهل. ارجع اعطيك. قال يعطي حكمه. الحكمة طلعت من الشباك. ايش السالفة الحكمة؟